عمو هو ينفع يا عمو؟ انا معيش الا جنيه يا عمو. هو ينفع تحطيها حبه جوافه عشان ماما تعبانه ومعاها زيارتها كمان نص ساعه؟ انا اسفه يا عمو بس انا معيش الا الجنيه ده يا عمو. اسمك ايه؟ انا اسمي التاج يا عمو. منين يا بتاج؟ انا من اخر الشارع ده اهو. طب ماما محجوزه في مستشفى ايه يا عم؟ تقريبا مستشفى الصدر. وانا مفيش حد بابايا معاكي؟ ميت. انا بابايا مفيش ميت. حد يعني معاك غلط؟ بابا متوفي؟ اه يا عم. حاضر عشان انت عايز انا اسفه يا عم بس انا معيش الا الجنيه دوت، وانا لو كان معايا فلوس ما كنتش هضحك عليكم وكنت هديها لك. احتاج ايه بقى يا عسل؟ جوافه يا عم. انت مشتغل تفاح؟ لا يا عم كده هكتر عليك قوي. انت قنوع، عشان انت قنوع انا هديك اللي انت عايزاه. انا مش عايزه بس الا جوافه. تزعلك يعني برضه. ماشي يا عم. سنة كام انت بقى؟ سنه تالته. تالتة اعدادي؟ لا السلام عليكم يا حاج. لا ما كانش. بكام كيلو الموز؟ الموز ب 25. 25 جنيه؟ ماشي انا عايز كيلو موز. اتفضل يا عم. معلش لحظة واحدة بس العيلة دي وبعدين. ايه ده، هو كيلو جوافه بجنيه؟ لا امال ده بجنيه، لو بجنيه هات لي البتاع دي يا كلها. باشا جنيه يعني. ايه ما بتضايق جنيه اهو. يعني معلش دي واقفه، انت ايه دخلك؟ انت جاي تاخد كيلو موز، مالكش دعوه بالحاجه، انت اديها ما اديهاش، انت ما تدخلش في الحساب، انت بتقول ده بكذا انا اللي اقول لك. صلى على النبي يا حاج، انت قلت اسمك لي ايه بس؟ الموز ب 25. قلت لي الموز بكام؟ قلت لك ب 25. خلاص مالكش دعوه بالعيله دي، انت مالك انت؟ طب بقول لك يا حاج، هي متضايق جنيه دلوقتي، هي في ايدها يا جنيه. سيدي انت طب انا معايا جنيه برضه، ممكن اخد جنيه. انا مش فاهم حاجه، ما تفهمني برضه. فهمني. بص يا حاج، بص يا حاج فهمني انت دلوقتي يا حاج، انا عايز افهم بس. هي واقفه معايا الاول، انت ما تتدخلش، خلاص سيبني انا ده اللي انا عايزاه. هي دلوقتي بتديك جنيه ليه؟ انا مش فاهم ليه، انا عايز اعرفني ليه. اقول لك ليه؟ انت تحرج الناس ليه انت؟ وتحرج عيله زي دي ليه؟ ظروفها وحشه يعني؟ مالكش دعوه انت. يا عم انت حر يا عم. انت لازم تجرحها يعني؟ اجرحها؟ اما انت كده بتقول لي هديك جنيه ليه وهتديها ليه؟ لا يبقى انت كده بتجرح.